السلام عليكم يا صغار. سنتعرف اليوم على حرف جديد وهو letter U. أحسنتي. The sound of U is أ. يلفظ حرف اليو هكذا أحسنتي. U as an umbrella. umbrella. شو يعني umbrella؟ يعني مظلة. يعني مظلة. U as in up. up. شو يعني up؟ يعني فوق. يعني فوق. أحسنتي. U as in under. under. شو يعني under؟ يعني تحت. تحت. برافو. أحسنتي. The ball is under the table. يعني الكرة تحت الطاولة. والآن سنتعرف يا أحبائنا الصغار كيف نكتب letter U uppercase and letter U lowercase كتابة صحيحة. نبدأ ب letter U uppercase. في دفتر التدريب من الخط الأول نرسم خط للسطر الثالث من أعلى إلى أسفل from top to the bottom، وبنرجع نعمل خط منحني على نفس الخط، وبعدين بنرجع نعمل خط من أسفل إلى أعلى from the bottom to the top. U uppercase. U uppercase. يلا نكتب letter U كمان مرة من دفتر التدريب الخاص باللغة الإنجليزية. من السطر الأول نعمل خط من أعلى إلى أسفل، بعدين نعمل خط منحني وبنمشي على نفس الخط من أسفل، وبنطلع نرجع على خط من أسفل إلى أعلى. U uppercase. U uppercase. أحسنتي. وهلأ يا صغار يلا نتعرف كيف نكتب letter U lowercase كتابة صحيحة. من دفتر التدريب نبدأ من السطر اللي بالمنتصف، وبنرسم خط للسطر الأسفل، بعدين نمشي وبنعمل خط منحني وبنرجع من أسفل إلى أعلى from the bottom to the top، بعدين بنرجع وبنعمل هذيل الصغير U lowercase. يلا نكتبها كمان مرة. من دفتر التدريب بالسطر اللي بالنصف ننزل من أعلى إلى أسفل، بنعمل خط منحني وبنرجع نرسم خط من أسفل إلى أعلى، وبنرجع على نفس الخط وبنعمل هذيل الصغير U lowercase. تعرفنا اليوم يا صغارنا الحلوين على letter U، والمرة القادمة إن شاء الله سنتعرف على V. سنتعرف على حرف جديد وهو letter V. إلى اللقاء.